سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. شكرا على البنات اللي كيتفاعلوا في لي فيديو ديالي. ان شاء الله لا يحشمنا ونوجدوا وصفات اللي تكون في متناول الجميع وتكون سهله ان شاء الله. اليوم ان شاء الله بغينا نديروا كيك براونيز اللي كلشي كيعرفوا وكيكون في واحد المذاق هائل. المكونات ديالو اللي غنحتاجو: عندي هنايا واحد 100 غرام ديال الكركاع او الجوز او لي نوا اللي قطعتهم بحال هكا قطع صغيره. عندي 100 غرام ديال الزبده، قبيصه الملحه، جوج بيضات، نص كاس صغير ديال الزبده ديال الزيت عفوا. هذا ماشي الكاس ديال العنبه، هذا صغر من الكاس ديال العنبه، دونك عندي نص كاس صغير ديال الزيت. عندي واحد 150 غرام ديال السكر عفوا دقيق فرص، وعندي كاس صغير ديال السكر سنيده او ما يعادل نص كاس ديال العنبه ديال السكر سنيده. عندي هنا واحد 200 غرام ديال الشكلاط، وهذا شوكولا حبيبات للتزيين، وعندي واحد ساشي ديال الفانيلا. دونك هادو هما المكونات اللي عندي. كمرحله اولى البنات غادا ناخذ الشكلاط مع الزبده. دونك الشكلاط مع الزبده غادا ندوبهم في حمام مائي ولا غنديرهم في ميكرووند بما يذوبوا، وديك الساعه نخلطوا لهم العناصر الاخرين ان شاء الله. البنات من بعد ما خليت الشوكولا ديالنا يذوب، خديت هنايا هذا الاناء، درت فيه جوج بيضات، غنضيف له سكر سنيده كيف قلت لكم قياس كاس صغير ديال العنبه او عفوا نص كاس ديال العنبه. غندير سكر فانيلا على هذا الشكل. اللي عنده ليكستري د فاني ديرو. غندير قبيصه ديال الملحه وغنخلط هاد المكونات جيدا. دونك غنخلطوهم جيدا. اللي عنده الطراب اليدوي عفوا الطراب الكهربائي ديرو. نخلطو جيدا بما تذوب لينا سنيده، وديك الساعه نضيفوا له الشوكولا اللي ذوبنا. هنا البنات من بعد ما خلطت البيض والسكر جيدا غادي نضيف له ديك الشوكولاته اللي ذوبتها انا غير في حمام مريم. هنا كيف كتشوفوا البنات انا درتها غير كاسروله، دابت لي ديك الزبده وداب لي داك الشوكولاته. في هذا الاثناء انا غنفرغ الخليط هنا في الخليط ديال البيض على هذا الشكل، ونبقى نحرك على هذا الشكل. نجيب شي معلقه كرات هاد الشوكولاته اللي بقات لي هنا في الاناء، على هذا الشكل. دونك نخلطوا هاد العناصر على هذا الشكل كيف كتشوفوا البنات. هاد الاثناء انا غادا نضيف ديك نص كاس ديال العنبه ديال الزيت، وغنستمر في الخلط حتى يتجانسوا ليا هاد العناصر جيدا. في هذا الاثناء البنات غنبدا نضيف الدقيق شيئا فشيئا. دونك نضيف النصف ديال الكميه ونخلط، وعاد نضيف النصف ديال الكميه اخرى. الدقيق كيكون كيف ديما مغربل. اللي بغى يزيد البيكربونات يزيدها واحد معلقه صغيره. اللي بغى يزيد خميره ديال الحلويات يزيدها. دونك كيبقى الاختيار، واللي بغى يكتفى بها بحال هكا بلا بيكربونات بلا خميره يديرها. دونك نضيف نصف الكميه ديال الدقيق اللي بقات على هذا الشكل.
كيف قلنا عندنا 150 غرام ديال الدقيق، بهذا الشكل. دونك هنا ملي نسجموا لنا العناصر غادا نضيف جوز الهند او عفوا الكركاع، وغادا ناخذ واحد الكميه قليله اللي غادا نضيفها لهاد الشوكولا قد هكا، نضيفها لهاد الشوكولا اللي غنديروها من الفوق، ونضيف الكركاع. انا البنات من بعد ما خلطت هاد المكونات غادا ناخذ الاناء اللي غنديرو في الفرن، غندخلو الفرن اللي دهنتو بالزبده ورشيتو بالدقيق، وغنصب فيه الخليط اللي درنا ديال البراونيز على هذا الشكل. صراحه الا كنتو من عشاق ديال الشوكولا او البراونيز هاد الوصفه راها غزاله وناجحه 100%. دونك على هذا الشكل ندير لها بحال هكا باش تقاد ديك لا فورم ديال المول. وهنا البنات غادا ناخذ ديك الكركاع مع شوكولا حبيبات، وغادا نرش به الوجه ديال البراونيز ديالنا على هذا الشكل. صراحه كيجي غزال كيف قلت لكم. بحال هكا غندخلوا الفرن يطيب على درجه حراره 180 مده 25 دقيقه بحال هكاك، ومن بعد نوريكم الشكل ديالو ان شاء الله. البنات البراونيز ديالنا من بعد ما طاب صبح على هذا الشكل. انا غادي نقطعو مربعات ونحطو في طبق، ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديالو. البنات وهذا هو الشكل ديال البراونيز ديالنا من بعد ما تخرجناه من الفران وخليناه برد شويه. حطيته في طبق التقديم، قطعت تريف باش تشوفوا كيف كيجي من الوسط. صراحه كيجي غزال والمذاق ديالو هائل. كنا كنعرفوا ان شوكولا كيعجب الصغار والكبار. الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي قناه يوميات سوكي، والضغط على جيم، وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. وبصحه والراحه، والسلام عليكم.